Azul fellawen ayetma yessetma, bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen, مسا الخير عليكم. Alors, pour cette fin de journée, bien sûr, du mercredi 18 mai 2022, on va aborder un sujet qui a fait tabou tout à l'heure. C'est les déclarations de l'intervention du ministre de la Justice algérien, hein, devant le Parlement. On va en revenir ou devant le Sénat. Je ne sais pas si c'est devant le Parlement ou devant le Sénat, je n'ai pas vu. Alors, de toutes les manières, c'est devant l'une des deux chambres. راح نتكلم من بعد على واحد المشكله صرات تدخل تاع وزير العدل اللي يتكلم في soit في البرلمان ولا في ال Sénat تكلم كلام يعني الناس طلبوا مني باش نتكلم على هذا les déclarations اللي الناس هزوها في كيف اسمه في les réseaux sociaux. قبل هذا الناس peut-être قالوا مالفين يسمعوا الناس مالفين يسمعوا les chansons قبل الاخر. Donc on va écouter tout de suite une chanson et je vous invite à chanter et certainement les amoureux de la chanson française vont chanter. Allez, je vous propose et vous allez tout de suite chanter. Allez, 1, 2, 3. Notre vieille terre est une étoile où toi aussi tu brilles un peu. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Tu n'as pas de titre ni de grade, mais tu dis tu quand tu parles à Dieu. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Journaliste pour ta première page, tu peux écrire tout ce que tu veux. Je t'offre un titre formidable, la balade des gens heureux. Je t'offre un titre formidable, la balade des gens heureux. Toi qui as planté un arbre dans ton petit jardin de banlieue, je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Il s'endort et tu le regardes, c'est un enfant, il te ressemble un peu. Je viens lui chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Toi la star du haut de ta vague, descends vers nous, tu nous verras mieux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Roi de la drague et de la rigolade, rouleur flambeur ou gentil petit vieux, je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Comme un cœur dans une cathédrale, comme un oiseau qui fait ce qu'il veut, tu viens de chanter la balade des gens heureux. Allez, vous l'avez tous reconnu, c'est Gérard Lenormand, une très très belle chanson, la balade des gens heureux. إن شاء الله تكونوا كامل heureux إن شاء الله بحول الله. Alors, التواصل كيما اسمه الاجتماعي هذو les réseaux sociaux من الصباح وهما قاعدين يتكلموا على الوزير العدل نتاع الجزائر اللي طلبوا منه peut-être الناس. قالوا له يا ولدي توفى واحد السيد في السجن الله يرحمه، قالوا له من فضلك دير لنا بيان. قال علاه ما درتش لناش بيان باش نعرفوه السيد كيفاش توفى ولا منا. الوزير العدل اللي حافظ الختام، ال ministre la justice garde des sceaux، ما ردش عليهم، وكي رد عليهم راح للبرلمان ولا لهذو ال Sénat وقال لهم انا علاه نرد عليكم، انتوما شكون باش نرد عليكم؟ حنا قال لهم بعثنا برقية تعازي لعائلة الفقيد وعطيناهم l'autopsie، بصح انتوما شكون باش نرد عليكم؟ وعلى هذا الناس اخرين اللي طلبوا مني قالوا لي راك تشوف واش راه صاير في les réseaux sociaux، تكلمنا على الموضوع هذا. نروحوا نسمعوا وزير العدل ونرجعوا نتكلموا rapidement. Allez تفضلوا معايا. تابع لحزب غير معتمد، نشط نشاط مخالف للقانون، الله يرحمه على كل حال، بالدليل القاطع، وأساء إلى مؤسسات الجمهورية، وأساء إلى مؤسسات الجمهورية. واش كان مطلوب منا؟ على نهار الحملة ديروا لنا بيان. هذا هو جوهر أو لب الحملة التي أثيرت. ديروا لنا بيان وضحوا لنا ظروف المقتل. كي ما درناش البيان راكم متهومين بقتل الأسير. ما نديرلكش بيان، انا تواصلت مع العائلة ودرت واجب العزاء وعطيتهم التقرير الطبي الشرعي، درت التقرير الطبي الشرعي وخلص لان الوفاة طبيعية، وعطيت التقرير الطبي الشرعي للعائلة. انا الواجب تاعي درته مع العائلة. شكون انت حتى ندير لك بيان؟ شكون انت حتى ندير لك بيان؟ من انت؟ شكون انت حتى ندير لك بيان؟ من تكون انت حتى ندير لك بيان؟ Voilà هذا هو التدخل تاع وزير العدل اللي اغضب بزاف الناس المواطنين وحتى الناس تاع حساب ومنا ومنا. الله غالب كيما شفتوا جماعة نتاع البرلمان ولا نتاع هذو اللي زعما هما يمثلوا الشعب، normalement كي يتكلم الوزير كيما هكا وقالوا شكون انت وعلاه ندير وعلاه منا، كانوا هما يوضحوا له يقولوا سيدي الوزير هذو راهم مواطنين وهذا راه الشعب نتاعنا، والشعب هذا هو السيد، هو السيد، لو كان ماهوش الشعب انت ما تكونش وزير. كيما لا حاوز هذا الشعب هذا وقعد انت وحدك في البلاد وانت دير واش بغيت وخلاص، كيما يقول الانسان وخلاص. الله غالب سيد الوزير كيما شفتوا سمعتوه قال هنا ما فهمت ما انت شكون وعلاه ندير لك انت، وحنا هضرنا غير مع هو. يعني في على حساب الناس اللي طلبوا مني باش نتكلم، انا نقول لكم في البلدان اللي تحترم روحها وفي البلدان اللي الديمقراطية، يعني كاينه الديمقراطية، كي ضال وفاه كيما هذه في مؤسسة تاع دولة توفى سيد يكون كيما قال واحد ان شاء الله حتى ما عنده حتى خدمة وما يكون لا مناضل لا ما واش يكون، توفى واحد سجين توفى، normalement لازم يكون تحقيق، normalement تحقيق يكون حتى ما يطلب حتى واحد تحقيق، وزير العدل يطلب تحقيق. توفى في المؤسسة نتاع الدولة لازم يكون تحقيق، والتحقيق طبعا من بعد يكون بيان l'opinion publique، لازم بيان l'opinion publique ماهوش غير الصحافة باش الناس تعرف باللي ها هو واش صرا. وزيد اكثر من هكا في البلدان، علاه حنا نحبوا نديروا كيما قال واحد دولة ديمقراطية، ما نحبوش دول هذه نتاع دولة بوليسيه ولا دولة ديكتاتوريه ولا دولة نتاع الاسلاميين هذو، هذه كامل ما تجيب والو. هاكم تشوفوا ها واش لو كان كاينه الدولة ديمقراطية كان الوزير العدل وحده بلا ما يطلب منه حتى واحد هو اللي يطلب التحقيق، والناس تجي دير التحقيق ماهوش لعاب حميده والرشام حميده، هذه ما تاكلش، هذه ما تاكلش نتاع لعاب حميده والرشام حميده، ما كان له دير، ما كان له ديروا تحقيق وما كان له ديروا communiqué، ايا توفى روح دفن عزرين تاعو في الامان، اي خلاص هذا ما كان. بصح الناس باش تبري روحها وباش هذه دولة باش تقول واش كاين حتى ولو فيها هاي ما عندهاش شهر مراة جبدوها من بناء على طلب نتاع الوالدين، المراة هذه اللي دفنها راجلها قال لك توفات موت رب العالمين، توفات يعني واش يقولوا عادية، موت عادية. الصبحوا جبدوها من القبر نتاعها وداو عاودوا l'autopsie ولقاوها بلي السيد قتلها. هاكم تشوفوا. Donc il faudrait حتى ولو كانت l'autopsie دارت normalement، حتى l'autopsie دارت، من حق العائلة نتاع كيف اسمه نتاع المرحوم هذا اللي متوفى في السجن، من حقهم يطلبوا une contre-expertise. هذه في الدول المحترمة une contre-expertise يا سي محمد، ومن حقهم يطلبوها. واما لا ايا قال يا سني لهنا ما يعطيش في الامان، ما تصلحش هذه، ما تصلحش، وما نجموش نبنيو دولة كيما هكذا. اذا بهذا الخطاب هذا نتاع هذا سيد الوزير، انا نقول لكم يعني للاسف، يعني نتاسف ونتاسف حتى على البرلمانيين هذو ولا من اللي قاعدين يصفقوا، هذو اصحاب بني ويوي، هذو نعيطوا لهم حنا بني ويوي، هذو هما. C'est normal قاعد هنا يضرب في 30 مليون ولا ما عرف قداش منا، c'est normal قاعد باش يصفق. لو كان يسبلو حتى الوالدين تاعو يصفق. هذو هما. واش تحبوا؟ لا غالبا هي هكذا بغيتو يا الشعب الجزائري، هكا بغيتو. نتوما ما حبيتوش تفهموا باللي هاد الناس هادو اللي بزنسوا بالماضي الثوري اللي حاكمين البلاد، والناس هادو الاسلاميين اللي راهم قاعدين يساندوا فيهم، خاطرش لكم ماهمش الاسلاميين هادو، ما يكونوش، ما ينجموش يكونوا غدوه راح يكونوا قدام الديمقراطيين، والديمقراطيين هما اللي يسيروا البلاد. Mais للاسف وين يتحرك الشعب مسكين باش قال له ولدي نحبوا دولة ديمقراطيه، يخرجوا له الذباحين هذو تاع الاسلاميين، هذو يخرجوهم له. هيا دوكا خيروا وتحبوا الناس هذو اللي ما عندكش حق تتكلم وما عندك من حقش تهدر وتتكلم يلوحوك في الحبس، ولا يجيوك جماعة يمضيو الموس قال عليها نحيا وعليها نموت ويذبحوك من اللذن للذن. خيروا يا الشعب الجزائري نتوما، soit تقبلوا بالناس هذو اللي من 62 وهما حاكمين الحكم، نتوما ما عندكمش حق، واحد ما عنده حق يحكم الحكم من غير الناس هذو. علاش؟ Parce que هذو يبزنسوا بالماضي الثوري، الماضي الثوري، وحنا درنا وخرجنا فرنسا وخرجنا ما نعرف واش، وحنا ودرنا وخرجنا فرنسا وخرجنا، كل عام يخرجنا فرنسا من 62 وهما يهضروا على فرنسا لليوم. حتى تشوفوها كي يجي 1 نوفمبر، كي يجي 5 juillet، خرجنا فرنسا، خرجنا فرنسا، يحكموها بالماضي الثوري. واذا تقول لهم لا لا يا جماعة بزايد يا خويا خرجتوا فرنسا، اذا انتم اللي خرجتوها parce que انتم خاطيين، انتم راكم زدتوا البارح، ها وماليكم حتى هما مالينا، حتى مالينا خرجوا فرنسا، حتى حنا عندنا حق كما يقول الانسان. لا غير هما برك اللي عندهم الحق، انتم ما عندكمش الحق تتكلموا. يجيبوا لكم حماس والنهضه وجماعه الفيس وهذا جماعة قال هام ليكم، تحبوا التغيير هاو ليكم. تبقاو هكذا يا الشعب الجزائري، انتوما يا الاسلاميين، انتوما اللي زدتوا على الشعب كامل وليتوا رجعتوا الجزائر كل دواعش. ومادامكم رجعتوا الشعب الجزائري دواعش، يبقى il vaut mieux تقبلوا بالناس هذو يبقاو هما الحكم خير، خاطر كي يجيو الناس الاخرين راح يذبحوكم. Donc اقبلوا بالناس هذو، ما عندكم لا حق لا تتكلموا لا تطلبوا حقوقكم لا تطلبوا expertise لا والو. اللي يتكلم السجن، اللي يتكلم. وانا لو كون جيت من هذا الناس هذو ما كان له، déjà حنا عندنا في سجن بعد. دوروا السيلان على الجزائريين كما قال واحد، وضع حتى الماكلة normalement، حتى الماكلة بال bon وخلاص، هذا ما كان وخلاص. الديمقراطية ما عادش تشوفوها وما عادش يطلع عليكم النهار، impossible impossible الديمقراطية تجيكم مادام هذا الناس هذو اللي بزنسوا بالدين بالماضي الثوري وبالدين موجودين، محال. هذو الديكتاتوريه باسم الماضي الثوري، وهذو الديكتاتوريه باسم الدين. هذو يحكموك كما بالدولة البوليسيه، وهذو يحكموك بالدولة الدينيه. Impossible غدوه تكونوا عندكم دولة ديمقراطية كما في الدول كاملة اللي تحترم روحها، وين وزير العدل ما عنده حتى دخل في القضاء، ما عنده حتى دخل، خلاص خلاص القضاء مستقل. تصرى حاجة يموت واحد يموت، احنا شفنا كيفاش في فرنسا ولا في بريطانيا ولا من يموت واحد برك يجريو في عقابه الشرطة يموت، تتقلب الدنيا، تتقلب الدنيا والتحقيقات وتروح ويسسبونديو الشرطي هذاك وتكون واش كاين. حنا عندنا حنا مات يطيش الهي في الامان، خلاص هذا ما كان ما كان. ويجيو الاخرين يصرفوا في الامان، قال تحيا تحيا وفي الامان. هذه هي الغالب. انا الناس يطلبوا مني اللي باش نتكلم على الموضوع هذا، نقول للاسف للاسف باش وزير normalement يمثل الدولة يتكلم كلام كيما هذا ويقولوا شكون انت. يا اخي، مواطن بسيط طلب منكم باش ديروا تحقيق وطلب منكم باش ديروا بيان تبعثوه ل l'opinion publique. وين هو المشكل؟ واش صرا؟ ما صرا والو. انا نعرف، شوفوا يا ناس، انا نقول لكم حاجة وهذه تقسيو خنشله كاملة يعرفوها. عندنا واحد مختال عقليا يعيطوا له محمد الرشيد، مختال عقليا مسكين، مريض حالته، كش ما خدم في فرنسا ولا ما نعرف واش، كي رجع للبلاد مسكين مرض مرض كيما قال واحد قاري مليح. واش يقعد يدخل مسكين القهوة ويكتب برية للرؤساء تاع فرنسا. الرؤساء تاع فرنسا ما على بالهمش به باللي مختال عقليا، يرجعوا له. ما يكتبش ب l'informatique ولا الوقت déjà ما كاينش l'informatique، ما يكتبش ب l'informatique ولا يكتب باش يقولوا ب la machine à écrire ولا لا. الناس كل على بالهم، والناس اللي ما تخش القهوة USMK يعرفوا محمد الرشيد اللي عيطوا له، ما نعرفوش، نسيت الاسم اللي عيطوا له. على كل حال هو محمد الرشيد عيطوا له، يكتب، يظل يكتب ويبعث، يدير ويبعث monsieur le président de la République française ويبعث. عنده جوابات كيما هكا من رئاسة نتاع فرنسا. هذا مختال عقليا. خليه مواطن جزائري يطلب في الادارة الجزائريه، تقول قال اعطينا بيان كيفاه مات السيد، ومن حقهم ومن حق اي مواطن يطلب. علاه؟ واش قال؟ قالوا حاجة عيب ولا قالوا حاجة اللي يا خويا ماذا بينا نديرو تحقيق. وانا ثاني لو كان نكون انا وزير العدل، انا الاول اللي نطلب تحقيق، انا الاول. اذا السيد توفى وفاه عاديه، ربي يرحمه ويوسع عليه. واذا ناس قصروا في حقه ولا الناس اللي هما اللي توصلوا، هذ الناس راح يعقبوا قدام العداله، والعدالة تحكم دير مجراها. وهذه هي الديمقراطية وهذه هي كذا. واذا جا ولدك اللي مات يا سيد الوزير، اذا ولدك انت اللي توفى، انت ما تبرونشيش، مات في لامان طيش لهيه، مات كلب ولا واش؟ يعني واش هو يعني فيها؟ وحنا قلنا لكم، وحنا زدنا قلنا لكم، ولليوم قلنا لكم يا ناس، اطلقوا المساجين هذو اللي دخلوا politiques، اطلقوهم يا ناس، ما تحكموش عليهم بالسجن، احكم عليه بغرامه ماليه. انت مخليه عندك ومن بعد يموت تولي تحصل فيه. علاش؟ اطلقوا المساجين، عيب عليكم، اطلقوهم. ناس قتلوا هذو ولا ذبحوا، انتم الناس قتلوا وذبحوا طلقتوهم. مدني مزراق قال لكم راني قتلت وما زلت نزيد نعاود نطلع لو كان ما تعطيونيش حقي ونزيد نقتل، وراهو قاعد وما ما هضرتوش معاه. ومواطنين اللي قالوا حنا ماناش متفاهمين معاكم ولا قالوا كلمه، تروحوهم في الحبس وتخليهم يموتوا في الحبس، ولا كيفاش هذا؟ ومن بعد قال كيفاش راهو ماتوا؟ كيفاش؟ c'est pas comme ça. اطلقوا المساجين السياسيين، الناس اللي تكلمت، الناس اللي قالت بالكلمه، قال اخويا حتى ولو قال كلمة كيما قال واحد une injure، احكم عليه بغرامه ماليه، احكم عليه ب sursis. واللي يتكلم كل تلوحوه في الحبس، يلوحوا الجزائر كاملة في الحبس وخلاص، هذا ما كان. donc الناس اللي قالوا لي تكلم، انا تكلمت ولا غالب. هذه الجزائر، هذا هو الشعب مسكين اللي راح يولي عن قريب حنا نرومبلاسيو افغانستان، راح نوليو اكثر من افغانستان عن قريب ان شاء الله. ماهوش ما نطولوش، نقول لكم بالك في عامين ولا ثلاثة نوليو حنا افغانستان هاي جاية كما قال واحد. الله غالب، هذه هي الجزائر، الله غالب. حنا تمنينا تكون دولة ديمقراطية يحكم فيها العدل ويحكم فيها كيف اسمه للمواطنين، يعرفوا حقهم ويعرفوا واجباتهم ويعرفوا كيفاش كما قال واحد. mais الله غالب، للاسف كما قلت لكم، دوكا الشعب الجزائري محكوم عليه بالاعدام، soit يقبل الناس هذو اللي يسيروا في الدولة باسم الدولة البوليسيه، واذا راحوا هذ الناس هذو يجيبوا لنا الذباحين. هذا ما كان، او تقبل بهذو ويجيك الذباحين. هذا واش كاين. تصبحوا على خير.